Salam alaikum. Donc, directement dans la politique prix, il y a la suite les 4 P. Donc, on a la politique produit. D'abord, on la partie tania, il y a la politique prix. Alors, donc, de la politique prix, tout simplement, il y a la démarche, les canaux de dobeha, le prix, le produit, ou là, le bien, ou le service, les radins le marché. Donc, que ça soit une gamme, que ça soit un seul produit. Had la politique, ما كتكونش فيجي. Donc, كما كتبتها لكم تما ما كتكونش فيجي. Ça veut dire ما كنبقاوش ديما معتمدين على نفس le prix. غير هاد le prix qui évolue en fonction de plusieurs critères. يعني en fonction de le marché, de la concurrence, de les coûts, les can investir في chaque produit, la production, la distribution, etc. Mais évidemment, il ne faut pas changer le prix à chaque fois. Donc في الاول فاش كنديروا هاد لا بوليتيك بري كيخصنا نحسبوا وناخذوا فكره على بشحال غادي نلونسيو لو برودوي وناخذوا بعين الاعتبار ان يقدروا يكونوا دو بتيت ولا دو ليجير اوغمونطاسيون في لي بري. دونك اوتوماتيكمون هذاك لو غان اللي غنكونوا كنربحوا ولا ديك لا مارج خاصها تكون كتغطي على دوك لي غان بوتونسييل اللي يقدروا يجيونا ابري les mois ou la première année, etc. Donc évidemment, de temps à autre, l'entreprise revoit les prix idéaux, ou lequel, ما خاصش يكون هذاك الشيء fréquent, sinon ça devient exorbitant بالنسبة les clients, ça donne pas une bonne image à l'entreprise. Voilà, نمشيو la politique prix وكيفاش كناخذوا بعين الاعتبار لي كو باش كنحطوهم في هذاك لو بري. الوغ اول حاجه كناخذوها بعين الاعتبار هما لي كو ولا لو بري دو ريفيان. يعني الا كنا غادي نديروا لا برودكسيون لو كو دو ريفيان سا فدير المصاريف ديال الانتاج ايتترا. الا كنا غادي نشريو لو برودوي مصايب باش نعاودوا فيه البيع وكنا مثلا اون انتربريز كوميرسيال هذيك الساعه غيتسمى لو كو داشا. يعني غيولي هو لي فري داشا ولا لو بري داشا زائد لي فري سوبليمونتير. الحاجه الثانيه هي ليماج دو برودوي. سا فدير كيفاش بغينا هاد لو برودوي يبان. واش بغيناه يبان ان برودوي او دغام ولا بغيناه يبان ان برودوي اللي غيتباع في لو مارشي وصافي بحالو بحال لا كونكورونس. دونك شي وحدين كيعتبروا ان قد ما كيتزاد لو بري قد ما كيكون لو برودوي دو كاليتي. سي توتالمون فو ماشي ديما سي فري. دونك سا ديبون على لا كاليتي سا ديبون على لو برودوي لوي ميم سا ديبون على شكون اللي كيبيعو. دي فوا غير لو فيت انه il appartient à une marque très connue كيكون élevé de nature. علاش باش ديما كيكون كي ريبون او نورم ديال واحد لا سيبل اللي كتقلب ديما بيان سور ا سو ديماركي دي زوتر. دونك بيان سور الا كان لو بري ناقص بالنسبه لهم غتكون لا كاليتي ناقصه. Alors la distribution et ses exigences en termes de prix et de marge. Alors la distribution ça veut dire ملي كنكونوا كنديروا التوزيع ولا كنفرقوا لو برودوي كنديروا ليه ترونسبور ايتترا كيكونوا اوسي عندنا دي كو سوبليمونتير. دونك ملي كنحسبوا لو بري ديال لو برودوي خاصنا ناخذوا بعين الاعتبار ان لو بري لو برودوي باردون ما يوصلش بوحدو لعند الكليون. غنستعملوا دي مويان دو ترونسبور غنستعملوا لي سيرفيس ديال لي زونتربريز انكس دو ترونسبور. دونك ضروري غيكونوا عندنا aussi des coûts investis. Alors l'élasticité prix ou la sensibilité prix par rapport à des contraintes, etc. ou là des changements le marché. Alors l'élasticité prix ou la sensibilité prix هي ملي كيكون مثلا la demande كتغير en fonction de plusieurs éléments. ou là aussi le prix كيقدر يتغير en fonction de plusieurs changements. مثلا transport مثلا les clients ملي كيشوفوا ان واحد لو برودوي تزاد في الثمن ما كيبقاوش يشريوه بزاف. دونك ملي كيكون عندنا هاد لي كونترانت ايفيدامون حتى لو بري كيتاثر ولا دوموند اوسي كتاثر. انا هادشي غنشوفوها في واحد لا بارتي بوحدها. Alors les études consommateurs, pouvoir d'achat. Donc évidemment في الاول قبل ما نبداو نبيعوا ان برودوي خاصنا ناخذوا بعين الاعتبار ان ماشي غير لو كو لي مهم حتى لو بوفوار داشا. نقدر مثلا يكون لو برودوي غادي يتقام عليا كله مثلا ب 15 درهم ومني غندير ايتود على البوفوار داشا غنلقى ان الكليون ماكسيموم اللي يقدر يخلص هي 10 دراهم. دونك ديك الساعه شنو كيبداو يديروا لي زونتربريز كيبداو ينيغوسيو مع لي فورنيسور باش كينقصوا من لو كو داشا ولا من لو كو دو ريفيان باش فينالمون ملي كيديروا الانتاج ايتترا كيزيدوا لا مارج كيطيحوا في نيشان في هذاك لو بوفوار داشا اللي داروا ليه ليتود افون ولقاوه عند لي كونسوماتور. دونك سي تري امبورطون ناخذوا بعين الاعتبار بوفوار داشا حيت فينالمون لمن غنديستينيو هذا لو برودوي راه غنديستينيوه لي كليون ايفيدامون. alors la concurrence à travers la veille prix. alors ملي كنكونوا كنبيعوا في ان مارشي اللي حنا ماشي فيه بوحدنا
لا كونكورونس حتى هي تري امبورطونط. خاصنا نعرفوا اش كيبيعوا وبشحال كيبيعوا، واش كيبيعوا بحالنا لي ميم برودوي ولا كيبيعوا دي برودوي ديفيرون. دونك هادو كامل عوامل اللي كيخليونا نحددوا ان بري دو فونت. Alors هنا حطيت لكم لي فورمول دو فيكساسيون دي بري. مثلا تما لو بري دو فونت هو لو كو كومبلي توتال، يعني كاع لي كو اللي عندك فاش صايبتي البرودوي ولا فاش شريتيه، زائد لا مارج. ديما كنزيدوا لا مارج فاش كنبغيو نبيعو. دونك كما قلنا مثلا برودوي تقام علينا ب 10 دراهم، غنزيدوا عليه مثلا 2 دراهم ولا درهم ونص ولا درهم، وهذاك هو لو بري دو فونت ديالنا. طو دو مارج كيحسب لينا لو بورسونتاج ديال لا مارج بروت بارابور لو بري داشا ولا لو كو داجا، سا ديبو شنو عندنا في ليكزيرسيس. دونك شنو هو هاد البورسونتاج هذا؟ كيبين لينا شحال كتمثل لينا لا مارج من لو بري داشا، واش كنربحوا شحال. مثلا الا خرجت لينا 25% صافي دير 25% من البري داشا كله عندنا ربح. دونك هذا كيبين لينا بارابور لو بري داشا. دابا الطو د مارك هو لا مارج بروت مقسومه على لو بري دو فونت توجور اور تاكس. Alors, شنو هو هاد عاوتاني هنا؟ سي لو بورسونتاج ديال لا مارج بروت من البري دو فونت. بحال دابا مثلا قلنا تما بري دو فونت هو 15 درهم، الا خرجت لينا 25% صافي دير 25% من داك الثمن البيع كله عندنا ربح 25%. دونك هنا عطيتكم غير اكزامبل. دونك هنا الاولى طو دو مارج تعقلوا عليها مزيان، سي بارابور بري داشا. طو دو مارك سي بارابور او بري دو فونت، وديما ضربوا في 100 باش تعطيكم بورسونتاج. دابا هاد الكويفيسيون مولتيبليكاتور كنديروه هو لو بري دو فونت تي تي سي مقسوم على البري داشا اور تاكس. اشنو كيعطينا هذا؟ كيعطينا واحد الكويفيسيون كنبقى نستعملو ديما. بحال دابا مثلا بغيت نحسب لو بري دو فونت وديما عندي لو بري داشا مثلا هو 10 دراهم، كنضرب ديريكتومون في هذاك الكويفيسيون كيعطيني ديريكتومون لو بري دو فونت تي تي سي بلا ما نبقى نحسب اشاك فوا نعاود نفس الحساب. دونك هادي كانوا كيستعملوها بزاف غير باش تسهل عليهم موريه في الحساب، بو كتسهل زعما ديك لوبيراسيون ديال اننا نحطوا لو بري دو فونت، ماشي اشاك فوا كنعاودوا لي ميم زوبيراسيون لو ميم كو كنبدا نحسب اشاك فوا بوحدو. دابا لو سو دو رونتابيليتي هذا هو الهامش الربح كيقولوا ليه، كنحسبوا به شحال اما لا كونتيتي ولا شحال خاصنا نبيعوا بالفلوس باش نبدا نغياليزي دي بينيفيس. يعني مثلا كيقول لك يلا رجعت راس المال، يلا رجعت راس المال هي مازال ما ربحت والو، دونك يلا رجعت هذاك لو كو كو جي انفيستي او ديبار، وهذا هو لو سو دو رونتابيليتي. هكا كنحسبوه. اول حاجه كنحسبوها هي لا مارج سور كو فاريابل، وهذه كنحسبوها بالشيفر دافير ناقص لي شارج فاريابل. هنا فو فيت اتونسيون، اما شي مرات كيعطيوكم التوتال سا دير شيفر دافير توتال وشارج توتال، ولا كيعطيكم لونيتير. بحال لونيتير مثلا غيولي هو لو بري دو فونت في شيفر دافير. كنبيع مثلا ب 10 دراهم، هذاك هو شيفر دافير يونيتير، هذاك هو لو بري دو فونت زعما غتنقصوا منه لي شارج فاريابل يونيتير. من بعد كندير هاد لا مارج سور كو فاريابل بعدا شنو هي شحال كنربحوا من مورا فاش كنحيدوا لي شارج فاريابل. دونك هذيك هي لا مارج اللي كتبقى لينا ناقص لي شارج فاريابل. من بعد كنحسبوا طو د مارج سور كو فاريابل اللي هو لا مارج سور كو فاريابل يلا حسبنا دابا مقسومه على الشيفر دافير فوا 100. دونك هذه كتعطينا واحد البورسونتاج ديال هذيك لا مارج ملي حيدنا لي شارج فاريابل. Alors كنمشيو اول حاجه كنحسبوها هي سو دو رونتابيليتي اون فالور. alors كنديرو لي شارج فيكس اللي عندنا مقسومين على طو د مارج سور كو فاريابل. انا غنشرح لكم شنو هما لي شارج فاريابل شنو هما لي شارج فيكس. شارج فيكس مقسومه على طو د مارج سور كو فاريابل. هذه مثلا لنفرض خرجت لنا 10000 درهم، 10000 درهم منها ما كنربح ما كنخسر، يلا بحال نقولوا رجعت راس المال. دونك ا بارتير دو 10000 غنبدا كنربح، من فوق 10000 كنربح، من تحت من 10000 راني في الخسائر، يعني راني في لي بيرت. هذا هو سي دو رونتابيليتي اون فالور. سي دو رونتابيليتي اون فوليوم هي كنسميوها اوسي لا كونتيتي مينيمال افون، يعني شحال خصني نبيع او مينيموم باش نبدا نربح. كناخذوا داك سي دو رونتابيليتي اون فالور وكنقسموه على البري دو فونت يونيتير. هاد السي دو رونتابيليتي اون فالور بحال دابا مثلا 10000 نقسموه على مثلا 10 دراهم غتعطينا 1000. هذيك 1000 هي خصنا نبيع 1000 برودوي او مينيموم. الا بعت قل من 1000 برودوي كنخسر، ما عنديش الربح. الا بعت اكثر من 1000
Donc je suis في les gains ديك الساعة نبدا نغياليزي une rentabilité. باش نشرح لكم الفرق ما بين les charges fixes et les charges variables. Les charges variables هما les charges اللي كيتبدلوا en fonction de l'exploitation, en fonction de l'activité ديال l'entreprise. يعني اليوم مثلا نقدر نكون شريت لا ماتيير بروميير شريتها مثلا ب1000 درهم، غدا نقدر نشريها ب2000 درهم. دونك ما عنديش غدا بعدو نقدر نشريها ب500 درهم. دونك les charges variables كيتبدلوا en fonction de l'activité de l'entreprise. ما كيكونش عندنا واحد les charges figées. هادشي سميناهم variable, ça change en fonction de l'exploitation. Les charges fixes هما des charges اللي كنخلصوهم كل شهر ما كيتغيروش، بحال دابا les charges du personnel كيتعتبروا des charges fixes، يعني كل شهر عندنا نفس les charges غنخلصوهم. الكرا كل شهر مثلا كنخلص 2500 درهم 3000 درهم 5000 درهم، دونك عندي واحد les charges fixes كل شهر. عندي المدرسه ديال الدراري كل شهر مثلا غادي نخلصها، دونك هادو سي دي شارج فيكس. هنا واحد الشيما حطيتو لكم غير جاني زوين ومختصر. دونك هنا باش كنحسبوا مثلا لو كو دو ريفيان، الوغ كنديروا لو بري داشا زائد لي فري داشا. دونك لو بري باش شريت لا ماتيير بروميير مثلا كنزيدوا عليها لي فري داشا سوبليمونتير الا كانوا، كيعطينا لو كو داشا. عندك لو كو داشا كنزيدوا عليه مصاريف ديال الانتاج اللي هما لي فري دو برودكسيون كيعطينا لو كو دو برودكسيون. كنزيدوا عليه لي فري دو ديستريبيسيون ولا ديال التوزيع ولا ديال الترونسبور كيعطينا لو كو دو ريفيان. كنزيدوا عليه لا مارج كيعطينا لو بري دو فونت. هادي لو كا ديال اون انتربريز دو برودكسيون ولا اون انتربريز اندستريال اللي غدير لا برودكسيون. ملي كنكونوا انتربريز كوميرسيال اللي غنشريو ونعاودوا البيع كنديروا غير لو بري داشا زائد لي فري داشا كيعطيونا لو كو داشا، كنزيدوا عليهم لي فري دو ديستريبيسيون اي كنزيدوا عليهم لا مارج كيعطينا ديريكتومون لو بري دو فونت. صافي. نمشيو دابا لهنا. هاد لي ميثود دو كالكول دو بري دو فونت هادو غير كيعطيونا فكره على كيفاش ممكن نحسب لو كو كامل باش نخرج لو بري دو فونت. دونك كيما قلت لكم دون تو لي كا غادي ديروا لو كو زائد لا مارج الربح ديالك في كل برودوي غيعطيك ديريكتومون تساوي لو بري دو فونت. دونك بالنسبه لا ميثود الاولى كنديروا لو بري دو ريفيان كومبلي، يعني غنحسب كيما وريتكم دابا في هاد الشيما. دونك كنحسب لو كو كامل كاع لي كو اللي خلصتهم باش وجدت واحد البرودوي كلهم كنجمعهم كيعطينا لو كو كومبلي، كنزيدوا عليه لا مارج ولا الربح كيعطينا ديريكتومون لو بري دو فونت. لا ميثود الثانيه هي كنحسبوا اون فونكسيون دي لي فري فاريابل ولا لي فري فيكس. Les frais fixes ما كيتبدلوش، دونك ils sont indépendants de la production. بالنسبه لي شارج فيكس ما كيتبدلوش، دونك يبقاو ديما نفسهم الا تإليمينات اون شارج. دونك جينيرالمون هادشي علاش كنسميهم فيكس باسكو كل شهر كل اشاك بيريود كنخلصوا نفس لي فري. كاينين طرق اخرين ديال الكالكول مثلا لي كو مارجينو، بحال مثلا كنديروا لو كو فاريابل ولا لي كو فاريابل زائد لي كو فيكس سوبليمونتير بور اون برودكسيون بريسيس. هذا كيعطينا لي كو كنزيدوا عليهم لا مارج باش كيعطينا لو بري دو فونت. كاين عاوتاني سكون ابل لي كو ستاندار، وهادو ايفيدامون راه كيتحسبوا اون فونكسيون ديال كاع لي فري اللي كاينين. دونك كان اون اناليز لي زيكار افيك لو كو ريال. دونك كنشوفوا لو كو ريال كنزيدوا عليه لا مارج اوسي كيعطينا لو بري دو فونت. دابا ليلاستيسيتي دان بري. شنو هي هاد ليلاستيسيتي دان بري؟ المهم نحاول نشرحها لكم هنايا بطريقه مختصره. Alors, هاد l'élasticité des prix كتبين لينا كاع لي شونجمون ديال لا دوموند ديال ان برودوي ملي لو بري كيتبدل. لو بري اما كيتزاد ولا كينقص كتبدا تبدل معاه لا دوموند. الوغ الا نقصنا ولا زدنا لو بري دو فونت لي فونت اما كينقصوا اولا كيتزادوا. دونك هادشي اللي كيعطينا l'élasticité du prix de vente. Alors, exemple ou la illustration. On peut dire par exemple que la demande de pétrole est faiblement élastique par rapport au prix. Le prix du pétrole est cher, mais sa consommation ne diminue pas ou peu. Ça veut dire que le pétrole, il a l'essence ou le mazout, on n'a pas le choix. Donc, غالبا كنمشيو كنديروا le plein واخا يكون زاد ولا نقص. علاش؟ باسكو سي ان برودوي اللي ما نقدروش نتشطروا فيه ولا نميكو عليه. Donc, مثلا عندك une voiture, vous devez circuler avec. عندك moteur, vous devez circuler avec. Donc, vous n'avez pas le choix. Donc, هنا كنقولوا la demande de pétrole est faiblement élastique par rapport au prix. Ça veut dire ما كتغيرش بزاف، يعني واخا يتغير le prix ما كتغيرش la demande. Élasticité
prix de la demande كتساوي le taux de variation de la demande et là مقسوم على le taux de variation du prix. Donc احنا غنشوفوا هذا الشيء en détail. Alors dans quel cas peut-on parler de demande élastique? Donc la demande كتكون élastique ملي le volume de vente كيتبدل de manière significative en fonction de la variation du prix. Donc ملي كتبدل لينا لا دوموند علاش حيت تبدل لو بري هنا كتكون لا دوموند élastique ولا l'élasticité du prix كتكون باينه. Alors, il sera alors difficile d'augmenter votre prix de vente. Ça veut dire ملي كنلاحظوا ان مثلا زعما لا دوموند كتغير بزاف en fonction de l'augmentation ديال un prix, l'entreprise كتولي ما تقدرش تزيد في لو بري بزاف حيت الا زادت في لو بري بزاف bien sûr غيمشيو ليها لي فونت غيمشيو ليها لي كليون. Alors, la demande est qualifiée d'inélastique ou la faiblement élastique ou rigide lorsque le volume des ventes est peu sensible aux fluctuations du prix. Donc, ملي ما كتبدلش كنقولوا عليها inélastique. ملي كتبدلش بزاف لا demande واخا كيتبدل لو بري بحال ليكزامبل عطينا دابا ديال البترول. دونك كنقولوا عليها inélastique. بالنسبه لهاد ليكزامبل هنايا راه ما كملتوش ليكم ما عرفتش كيفاش حيدت واحد لابارتي كانت فيه. المهم هانتوما الحاجه اللي غتعقلوا عليها. المهم دابا نحطها لكم مع داك لو بري بسيكولوجيك. غادي نعاود نحط لكم واحد ليكزامبل بحال هذا غير تعقلوا على هاد لا فورمول تري اسونسييل. Élasticité prix de la demande هو le taux de variation de la demande على le taux de variation du prix. اشنا هو هاد le taux de variation de la demande؟ هو هاد اللي عندكم تحت. La demande الثانيه يعني la demande الاخرى بحال دابا مثلا نعطيكم مثال demande ديال ماي مثلا ناقص لا دوموند ديال افريل. لا دوموند اللي كانت قبل غنقسموها على لا دوموند اللي كانت قبل اللي هي لا دوموند ديال افريل. دونك ديما كتاخذوا لا دوموند الاخرى اللي كاينه مثلا لنفرض بعنا هاد الشهر بعنا 1000 بياسه ناقص الشهر اللي قبل بعنا 1200. دونك كنقسموا على 1200 كتخليو هادي داكشي اللي خرج لكم وكتعاودوا ديروا قسمه prix 2 ناقص prix 1 مقسوم على prix 1. alors هاد prix 2 prix 1 هي شحال كان الثمن. بحال دابا مثلا هنا دابا كنبيعو ب 15 درهم قبل كنا كنبيعو ب 10 دراهم مقسومه مثلا على 10 دراهم. دونك كديروا هاد لا ديفيرونس وكتقسموا ابري داكشي اللي خرج لكم هنايا في لا فارياسيون دو لا دوموند كتقسموها على داكشي اللي خرج لكم في لا فارياسيون دو بري. المهم كما قلت لكم انا غنحاول نحط لكم واحد ليكزامبل اخر مع لو بري بسيكولوجيك باش كوم سا فو كومبروني هاد الحساب ديال لا فارياسيون. ودونك هنا ملي كيخرج لينا بحال دابا مثلا ناقص كيعطينا ان نقص بحال دابا ليكزامبل هنا مثلا خرجت ناقص خرجت ناقص 1.6. ça veut dire que bien sûr la demande elle est élastique par rapport le prix. donc elle a diminué علاش لان le prix تزاد. لو كان ما تزادش le prix ما غاديش تنقص la demande au contraire غتبقى كما هي. Voilà, le prix psychologique ou la d'acceptabilité. وهذا هو le prix اللي كيتبغي l'entreprise تعرفو à travers des sondages, à travers des questionnaires باش كيعطيها فكرة على le prix اللي يقدروا لي كليون يشريو به. وباش نعرفوا le prix اللي يقدروا لي كليون يشريو به لي كليون بوتونسييل اكبر عدد ديال لي كليون كيخصنا نسولوا راسنا جوج ديال الاسئله. شنو هو الثمن اللي غيجيهم رخيص ومنه غتجيهم لا كاليتي insuffisante يعني الثمن الا كان ناقص على واحد الثمن اللي حنا غادي نكتشفوه. ابري داك لو بري الا كان انفيريور بزاف غتجيهم لا كاليتي ناقصه insuffisante. واشنا هو الثمن الا بعنا الا فتناه غادي تجيهم ان لو بري غالي بزاف وما يقدروش يشريو به. دونك جوج ديال لي كيسيون اللي خاصنا نجاوبوا عليهم في هاد الاسئله اللي كنحطوا لي كليون. الوغ هاد لو بري بسيكولوجيك هو لو بري اللي كيسيتيوه لي كليون دو مانيير سبونطاني كتسمى هذيك زعما لا ماجوريتي ديال الناس ملي كياكسبتيو بواحد لو بري كتسمى لا زون داكسبتابيليتي. وديك الساعه كنعرفوا ان ملي غنبيعوا بهذاك لو بري اللي اكتشفناه عند لي كليون اللي في لو سيرفو ديالهم قادرين انهم يشريو به هذيك الساعه كنقدروا نغياليزيو لو ماكسيموم دو فونت. فوالا دونك حتى كما قلت لكم في لو بري بسيكولوجيك غادي نحط لكم واحد ليكزيرسيس بيانطو منين نساليو لي 4 بي غادي نحطو لكم ديريكتومون. الوغ لي استراتيجي دو بري دابا. الوغ لي استراتيجي دو بري لونتربريز كل انتربريز على حساب لا بوليتيك ديالها كوميرسيال على حساب لا بوليتيك ماركتين عندها واحد لي استراتيجي باش كتحط لي بري.
Alors, la stratégie l'oula, ce qu'on appelle la stratégie de pénétration de marché, ou aussi qui là des fois, les produits prix d'appel. Had la stratégie, كتعتمد على أننا نحطو أثمنة ناقصة باش comme ça كنزيدو في les ventes, كنربحو en termes de chiffre d'affaires, en même temps كنبقاو كنقلبو ديما على des quantités à vendre, bien sûr, évidemment باش نديكوراجيو الناس اللي جداد اللي يلاه داخلين le marché, en même temps on fait face à la concurrence. Alors, ça peut marcher sur certains produits, كيما ça peut ne pas marcher. Donc, هادي علاش كنسميو stratégie de pénétration, يعني كنستعملوها غالبا فاش كتكون إما une entreprise يلاه جديدة في le marché, أو لا يلاه لونصات شي برودوي جديد في le marché, باش كتشد بلاصتها في le marché بعدا بهاد la politique ولا هاد la stratégie de pénétration, وعاد من بعد, bien sûr, il faut développer l'offre, il faut développer les prix en fonction de l'augmentation des coûts, etc. Alors, deuxième stratégie, il y a la stratégie d'écrémage où elle est dédiée les produits qui ont un prix élevé. Donc, هادي كتفيزي واحد la cible exacte, ما بغاتش كاع الناس ولا كاع les clients يشريو بهذاك الثمن. Donc, بغات واحد la cible exacte اللي تشري بهذاك الثمن اللي كيكون généralement élevé, destiné لواحد la clientèle محدودة. Donc l'objectif, bien sûr, toujours, c'est la recherche de profit maximal. C'est une stratégie qui vise le long terme, ماشي غير ديك الساعة. كنستعملوها شي مرات في لو لونسمون ديال ان برودوي جديد, ولا مثلا من لونتربريز كتكون عندها لو مونوبول كما درتها لكم تما في لا ديفينيسيون. الوغ مونوبول كتقدر هي اللي شاده السوق, كتقدر تحط لي بري sans avoir à زعما s'expliquer auprès des concurrents. ولكن bien sûr كيكون هنا عندها une qualité, كتكون عندها واحد l'image de marque, donc elle se permet انها تحط واحد les prix qui sont assez élevés. Alors, dernière stratégie, il y a la stratégie d'alignement qui me سميه ديالها je m'aligne aux concurrents. Ça veut dire كنحط des prix على حساب les produits اللي كنبيعهم اللي كيكون بحالهم بحال la concurrence. Donc bien sûr هنايا كنحاول غير انني نشد بلاصتي حتى انا في المارشي, ناتيغي دي كليون وبلا ما نجبد عليا الصداع من طرف لي كونكورون, حيت جينيرالمون لي كونكورون ملي كتكون مثلا شي اونتربريز كتبيع بدي بري اللي ناقصين, بيان سور il contre-attaque. ملي كتكون عندك بحالك بحالها جينيرالمون elle essaie juste de se démarquer, يعني كتحاول تبين على ان احسن منك في certains produits à travers des publicités, des promotions, le conditionnement, etc. Donc هادي c'est pour la politique de prix. ان شاء الله la vidéo الثالثه غتكون على la politique de communication ان شاء الله. Merci pour votre attention.